حموديات رمضان وما فيه من حكايات. كي نهضروا على رمضان نهضروا على الترفيه، والقنوات التلفزيونية الجزائرية تقدم بزاف المسلسلات، الحصص والبرامج الرمضانية الأخرى باش يكون لرمضان بنة خاصة، ويتلاقوا العائلات في وقت الفطور ولا باش يشربوا لاتاي ويشوفوا أفضل البرامج الجزائرية. من بين الوجوه التلفزيونية المعروفة نلقاو المرحومين فريدة صابونجي، حازم ولا بلاحة بن زيان. هاد الوجوه التاريخية قدموا لنا مسلسلات معروفين كيما ناس ملاح سيتي، قريقش، وتاني بلا حدود. كاين حصص تلفزيونية أخرى منها بوراكة، خاتم سليمان، والكاميرا المخفية كيما الطاكسي المجنون اللي كنا نتبعوهم، وتاني الحصص تاع الطبخ اللي كانوا يقدموا وصفات بنان بزاف اللي يحبوا يجربوهم في رمضان. الحصص الموسيقية كانوا هما تاني يزهونا بالأغاني الدينية والتقليدية من تراثنا الثقافي العريق.